رجعنا المريض على العيادة بيشكي من صداع وشخير وصعوبة بالتنفس ونوم غير طبيعي. أجرينا له صورة طبقية للجيوب. تبين في عنده تسكير بالجهة اليمين، زي ما انتم شايفين في تضخم بالقرنيات الأنفية، وهذه الوتيرة الأنفية فيها انحراف، وفي الجزء العظمي من الوتيرة. فراح نعمل له عملية انحراف الوتيرة وتصغير القرنيات الأنفية حتى يتنفس بشكل هادئ ومريح ويكون نومه صحي. ودمتم بصحة وعافية.